يلا ما غيره على المايك الارتباك الدرعاوية، وشي اكيد خالد ابن المدينة عنده اوسع، وبعد قلبي فرعون بن الشاباح عنده بيك. تعال اخو القعب اللواء ابو عبد الله زاد اخو الشرموطة جبير سوريا، والله لا اضرب طيس خواتكم بير الاخوات القحبية، والله لا نحرر يا قحبات حلب والاخوات القحبية. يلا لك اخوات الشرموطة، والله لا اضرب زبي عطياس خواتكم، والله لا اضرب ايري عبزاز خواتكم اخوات القحبية. يلا جروا لك ساس الحلبيات لعند ايري. اسمع لك اخو القحب اللواء ابو عبد الله، لنيك لك اختك وطعمية ثم راح انيك لك اختك وخليها تقعد على زبي وتقوم، راح انيك لك اختك انا وقزوم، وانت اخو القحبة وعلى ايري معدوم، لنيك لك اختك وحشك قلب الزوم، راح انيك لك اختك ولا عبر اللي عموا لك اخو القحبة. تعالوا لك اخو القحبة جبير سوريا، لنيك لك اختك واضرب كس اختك بالنعال، راح انيك لك اختك واخو القحبة وطعمية برتقال، راح انيك لك اختك عالجبال، راح اصلخ بكس اختك الغالي لك اخو القحبة، راح انيك لك اختك حد الشلال، راح اصلخ بكس اختك زب ضلع بلال ولك اخو القحبة. اولك اخوات القحبة مشوني من راس ايري، والله لا اضرب ايري عكساس الحلبيات، والله لانيك اكبر شيخ اخو قحبي بحلب، والله لانيك خواتكم حسب طلب الاخوات القحبة، عم تندقوني بضلوعي يا اخوات القحبة وانا موجود، لعمى والله لفرمت اكساس الحلبيات. يلا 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 والاخوات القحبة ابلعوا الاخوات المنيوكية.